ما في حدا مشغول، بس في حدا بيحكي مع الأهم منك. وما في حدا عصبي كتير وما بيروق، بس في حدا بيروق مع الأهم منك. وما في حدا عديم الاهتمام، بس في حدا عاطي كل اهتمامه للي أهم منك. وما في حدا قليل الكلام وما بيحكي، بس في حدا خلص كل كلامه مع اللي أهم منك. وما في حدا مزاجي وكل ساعة بعقل، بس في حدا رابط مزاجه بمزاج الأهم منك. هالأمور والشغلات صغيرة يمكن، بس بتخليك تلاحظ الفرق بينك وبين الأهم منك. بعض الأشخاص بحياتنا أفعالهم أثبتت إنه مصداقية الكلام كانت صفر، ومع مرور الوقت أدركت إنك أنت خسرت طاقتك وضيعت صحة قلبك على أشخاص ما بيستحقوا كل هالمجهود. كرمال هيك ركز بالأفعال، ولا تورط نفسك مرة تانية بألم أنت نزعت روحك بيوم من الأيام لتنجو منها.